مرحبا بكم معنا في اثاث الثقه. السلام عليكم، كل عام وانتم بخير، صحة عيدكم. رانا درنا لكم اليوم في اثاث الثقه، درت لكم remise في l'argenterie هذه مخدومة ب le hêtre، 3 portes، فيها 1 متر 80، داخل كامل miroiré. السومه تاعها عادية كانت دير 88، هبطنا لها رجعناها 85، حاجة في الشباب. هاي قدامكم la finition، le hêtre massif premier choix. تفضلوا معنا نزيدو نوريكم produit واحد اخر، هما les bahuts. les bahuts ثاني هبطنا لهم في السومه، كانوا يديروا 88 رجع لهم 82. اثاث ثقه حبيت تفرحكم مع هذه مناسبة العيد وهذا الوباء، وان شاء الله يبعد علينا البلا. درنا لكم هذا les remises. هاي لك هنا ثاني، هذه toujours 88، حاجة في الشباب، le hêtre toujours. هاي قدامك. شحال ولا هذا؟ هذا ولات 82، وفيها مساعدة bien sûr مع وسط النقل والتركيب، ماهوش problème كاع، toujours مع اثاث الثقه. درت لكم هادو من l'argenterie de coin، كانوا ب 38، رانا هبطنا لهم كيما راكم تشوفوهم بالسومه تاع la page، حاجة شابه. هاي لك toujours هنايا في ال bahut. ال bahut هذايا كان يدير 9 ملايين و800، راهو 9 ملايين و200، 9 ملايين و200. وهذا الثقة toujours راهي دخلت لكم بال motif جديد ان شاء الله تاع الصالوات. شوف ال motif، صور لهم، مع الوقت نزيدو نوري لهم بصبيغه. هاي لك حاجة في الشباب، حاجة في الشباب. هاي لك شانو، هذه حاجة هذه، ايوا هاي ليك motif جديد. انا toujours نديكوريو لكم حاجة في الجديد، حاجة في الشباب toujours. هاوليك هذا ثاني bahut، كان يدير هذايا 98، راهو ب 93. هذا bahut nouveau modèle، هذا ال bahut راهو nouveau modèle. وعندنا argenterie complet بال bahut بكلش. هاوليك كان يدير 12 مليون و800، راهي ب 11 و800، هبطنا لها بمليون. ومرحبا بكم معنا في اثاث الثقه. اثاث الثقه toujours ان شاء الله حنا باش نشرفوكم وتكونوا عند الحسن. وحنا واش نقول لكم، abonnez معنا، ديروا j'aime، كثرونا من abonnés، partagez، خلي la famille. كاين les modèles واحد اخرين من تحت. ومرحبا بكم، دوك نوروا لهم تاع تحت، ماهوش problème. كما قلنا لكم toujours هاي لك ثاني هذه bahut واحد اخر nouveau modèle toujours. هذا يدخل في la fête تاع العيد، حاجة في الشباب. هذا كان ثاني يدير 88، درنا له 82. رانا دايرين remise في صالون، في les chambres، ورانا دايرين remise ثاني في l'article، حاب يكون في table basse، في table salon، رانا دايرين كلش remise تاع العيد. مرحبا بكم معنا في اثاث الثقه. اثاث الثقه ان شاء الله نكونوا عند حسن الثقة تاع الشعب، وان شاء الله نكونوا toujours كيما وعدناكم، نفرحوكم ونفرحوكم ونفرحوكم. مرحبا بكم.